يا هلا، شلونكم؟ مشتريات العيد الوطني، عساكم بخير. عيد الكويت، وتعالوا نشوف شنو شريت ومن وين شريت هالاغراض. وهذه هي مشترياتنا الجميلة. شوفوا الأغراض، فيها بهجة وسرور والعلم تينن. أول شيء أنا شريت هالأغراض من زمن الخير، كان مسوي تخفيضات حلوة ورحنا، فحصلت عنده كيس البالونات هذا الصغير الحبة على 100 فلس، فشريت اثنين. واي accessory او اي شيء حق العيد الوطني تحصلونه ب 100 فلس، يعني هذه ب 100، الكليب هذه ب 100، السوار هذه ب 100، التاج ب 100. وعندهم يعني variety من الاشكال والانواع والالوان تينن، والدرزن عندهم اتوقع دينار او دينار و200. هذيل بعد ال sticks حق اللقيمات، الحلويات، المعجنات، اي شيء على علم الكويت وعلم الكويت الاحمر القديم على 100 فلس الكيس، يعني هذا اللي انا مسكته 100 فلس. شوفوا هذيل الليتات وايد وايد حلوين، اهو نشوفوا شنو لمبات قديمة وعليها العلم وكلهم مع بطاريات، وهذا شايفين شحلاتهم. وهذيل بعد حلوين، حبيت هذا شكله مختلف، وردات على الوان العلم، يعني هذا اذا حتى ما حطيته في البطاريات وعلقتوه كذي راح يعطيكم نفس ال vibes لانه ملون وما يحتاج. وهذا بعد عليه العلم وايد حلو. هذول الأغراض مو من زمن الخير، من محل ثاني، يعني مريت عليه بالسوق فشريت منه هالأغراض. هذه شريتها من عنده بنص دينار، okay. وشوفوا هي نفسها عند زمن الخير ب 100 فلس، ففي فرق بين المحلات اللي بالمجمعات وهالاشياء. وشريت هالدبوس لانه ما حصلت بزمن الخير دبابيس، فحبيت هذا، كأنها علامة الشرطة، تشبه علامة الشرطة. وهذيل الاعواد شكلهم مختلفين عن هذيل، هم حق الاكل. وهالبوك شكله حلو، يعني طبعا مو حق الاستخدام بس يعني كذكرى. وهالكوب ينن عليه العيد الوطني 25، وايد وايد حلوين. شوفوا قد الأشياء تينن. وهالعلم بعد عند زمن الخير، العلم الكبير على 100 فلس.